أنس خمزي مثلني أنس خمس تقيم تنادد أي مثلني أنا تناي قادم حونتنا محزنتنا رئي كل نقر قليل بليو هم نقبر سينا رناي بو أتمزي بسرس الأخلين غيرنس بعلى مريم ولادي البالنم سلام ناي كان اللي تخطط الثامنهم دحناتهم أنا سلام أملاخ مسكان ببناهم سلامكم بس احترفي للي مبارغة كان اللي حدش ترونهم لايك شير سبسكرايب بمقار بيتسوون بيتسعدهم هم بالمود لكن أنا ترون ريتهم بمغمات أو كومنت مغمات مبرتاعهم هي فلين مالتي يو بيتسوء لما عندما وين أليكس حزيو مثلا أخو مالتي نقده يود أليكس لما أنا ربش زاقت أمي أنا ليش كابت والسرقانة مشكلة كيف أدرو لأن صلت تام نقارو الساعات وين تبهال سويتي ربش أبخيوم مالتي إنها بزاقت أما كوين لما صراحة خليت سرح خليت العوات تنزلهم لهم ما تابل اللي خناني سنة سرعة بعد سرحي اللوخكو هو أنا سلا سوشيال ميديا سلا يوتيوب سلا قلا لي فلتاسي أزمت أن لتصرفها كومنت قالتات لنا بزاقتامي بيتسب عدعرو الناس ميكيو تسرحنا قالت تسرحنا مانم لرئي اللي مالتي انترفا همز خونه تخينا مالتي إنا أزلقت خن سرح ليتل اللي من همز عينت وبسرس انتينت أي تبسي همي لا لسي يسرح له خن مجمرة مرققات مستعلاد لاي ولا أتخن بزي تلي تصرفها مالتي إنا أنا سرح يسرح له خن لنا خن سرحة مالتي بيتسا إنها منفلتو أما نقول اللي ناليكس جتها متفترة خلاتنا نفلتو إنانا اللي أيدا اللي يمسا خاينا ري ولا كاب جزاهم الواتساتي انقده صانحسي واتسات صانحسات واتسات تخخبلومنا مالتي بزقاتامي توصينا راي بحقي مالتي للي كاب جزا توصينا راي مكنياتهم تخارخا دقة موزاسي انترفضوا اللي بأسها كفتات كفترة لها منم يو لو تقلي متصبلة كل جزي فيديو لسارحة كل جزي بزعاسهم يسارحيا مالتي سلا تخارخا كاب جزا سلا الواتس خاص منم الواتس اللي لوطي اللي انترفو اللي بأسها كفتات كفتر تمصو لوطي بالخاي نمنتاي لا بدك هورهمس سواء يكون سيتس نمنتاي لا بدك تكوي اللي بالكل جزي فيديو يسارحيا مالتينا بحكي توصينا راي ولا هم حنتق ولا نستيتي سمعوا واقفان قالوا قديت عليك سمعايو كن دقة موضع مفتح دي ومفتح يخوني بحق مالتي نقرات كفتحت خوينان بحدا خوين خات ماخر خا قليدا استدقة سلالوزات سخوري دقة سلالحادرة أزازي بفتم مفتح كوني لي خال مالتي كل جزيون يناقري بق خندت تسألهم تسألوا خند العبي نقرات عاويدي نشتيدو خندو على العبي خورهم دقة وصخام حدار بحق مالتي خبيدو لبأسة لا فلك لبأسة كفتت فترة لها انترفو كفتت فترة لها من سلاميو لي سلام إيه بكاي مالتيو دقة وصخان حدر خالزهم سيتي النازي بدعمي خبيت حساب ما حسابي ليل حساب مالتيو قالك سون لو ما عندي نوين حزوا مسوقن بزقات أمي أف أمون فقراتي تيجل أي تالان كلا غزل مثلا ناس تيت صحف لي مثلا فيديو كسرح ما يبي تيجو مالتينا ولا خذت كفى بهالهم يكون قله بفتصم يبقى نعم حزنت نحونت لي مثل تأم خذت تراجع أقوله ما زسي تهيجر له بحق إذا فيديو زتريعته اللي خاصي تهي سمعة بحق مالتي بلاي من خاص بلاي من الخاص مالتي أليكس بتعمل مسمار سهتلو بتعمل مالتي بزقات أمل لسي فقريس أعمل أيو بتعمل أتقن بنشتن بعوي بتعمل أتقن وين خد جلجلا فوا ولا أبي أحمد مالتينا تقنكو سلت فتيكا سلت فقركاي ما تشسليت فتيري تفقرو سب بس ما يتقنوا ليها أنا أيقاني همز عينت نجر يو مغنى أيقاني لكن
بكل يكون خلق عن للتناجر قال لنا እንግዲህ ሁሉ ነገር ኩሉ ይኮነ ኢለቕንያካ ግን ዝኾኑ ነገራት ዝርኢ ተለኻ ብልትፈትዮ ሰብ ግዴታ ኢኻ ትቐኒ ማለት እዩ ከዝለስ እዚ ለይቕንዐት ኣይቐኒ ተኳላለስ ተሓቁፍ ትድጎል ደጓል እግርኻ ኩሉ ትደጉሉ ምስኣ ማለት እዩና እዚ ቪድዮ ዝተሪኣቶ ኸታይ ይስማዓ ብእውነት ማለት እዩ ዋላ ሕዝስ ብጣዕሚ ኣብ ልዕሊ ጥፍኣት እዩ ታጥፍለኻ ማለት እዩ ኣሌክስ ብሓቂ ሃምና ኣምፅኻ ሸረፋ ዘርግሓ እስኻ እውን እግርኻ ዳኡ ደጉልኻ ምናምን ንምንታይ ሞባይልኮ ግዴታ ሞባይል ሕዝኻ ንሞባይል ትኾይኑ ሞባይል ሕዛ ምንጋር ትኽእላ ሕዝኻ ምንጋር ትኽእላኻ ግን ሕቀትኩም ተትሕልዩኻ ብሓቂ ማለት እዩ ቤተሰብ እስክርእይዎም እዚ ከዚሲ ናይ ምሕዝነት ሃምዚ ዓይነት ክፉ ኣባህላን ነው ወማዓንከሮም ዳፍቲ ኣብሎምስ እግሮም ኣብያ ሃምልልነዩ ብሓቂ ማለት እዩ እሳ ውሽጣ ተጠርጥራ እዚ ቪድዮ ዝሪኣኸ ድጋሜት ዓይነት ስሜት ይስማዓ ካብኡ ለለ ኩሉ መሓዘ ይብሉ ኣምፀ ቅድምኡ ስለለይፈለጠታሳ ግዴታ ይትጠርጥር ግዴታ ይትቃንዕ ምክንያቱ ይትፈልጣይ ናቱ መሓዘ ዋላ ትኹን ግን እሳ ይትፈልጣይ ሰተት ላለት መፃ ገዛኻ መፃ መሓዘይ ኣብሉ ኣፋልጡ ግን ድማ ላተኸላለሰ ዝሓቆፈ ክትሪኦ ተለኻሲ ታይ ይስምዓካ ብሓቂ ባሕና በባዕልና ገርና ተንሪኦ ማለት እዩ ዋላ ኣነሲ ሃምልልየ ግዴታ ሃምልልየ እቲ ስሜቱ ሃምልልየ ክስምዐኒ ነብሩ ብባዕለይ ቦታ ኮይነ ክሪኦ ተለኹ ማለት እዩ ምክንያቱ ሃምዚ ዓይነት መሓዘ ነብራትኒ ገለገለ ልብል ቅድሞ ኢንፎርሜሽን ድሕሊ ሃበኒ እንድሕል ወይ ቅድሞ ለይፈልጣ ሰተት ለበለ መፁ ኣምፁና ገዛይስ ኣነ ኣብ ለየብለኹ ሰዓት ከፍሉ ፀንሑ ምስኣ ክትሓቋቆፍ ክከላለስ ገለ ብሓቂ ብባዕልኻ ኮይኑ ኣም ባዕልኻ ኮይኑ ትርለኻዮስ ከቢድ እዩ ብጣዕሚ ማለት እዩ ቤተሰብ ብጣዕሚ እያ መካበድት ብጣዕሚ እያ ቃና ብዓብዪ ንእሽተይ ተፈጥሮኣዊ ኣይበለይ ኣላልክም ኣይ ሓደ ግዜስ በእውነት ብጣዕሚ ልሕዝነካ ልርድአልካ እንተለኻ ማለት እዩና ዋላ ለማዓንቲ ብጣዕሚ ካልኣይ ጥፍኣት እዩ ኣጥፍእኻዮ ነኸ ኣሌክስ ሕዚ እውን ናብ ልብኻ ትመለስ ሰበይትኻ ሸንግል ለምን ንዕላዊ ገዛኸውካ ለምን ማለት እዩ ብሓቂ ይቅርታኻ ሰበይትኻ ተዓረቕ ማለት እዩ ጥፍኣቱ ኣባኻ እንሆ ከዚ እውን ድጋሚ እና ቤተሰብ ናይ ሎማዓንቲ ቪድዮ እዚ ይመስል ነብሩ ማለት እዩ ብቐፃሊ ቪድዮ እስካብ ንራኸብ ሰሰናይ ነብልኮ ብዝክሳናበተኩም ማለት እዩ ድጋሚ ሰሰናይ ዘፅብቁ ጠጥዕሙ መመቻኡ ለበለ ንዓኸም ባይ ባይ